أيها المؤمنون، وللقلب السليم علامات تدل عليه وتدل على سلامته ونقائه وزكائه. وقد كان نبينا عليه الصلاة والسلام يقول في دعائه: وأسألك قلبا سليما. والقلب السليم معاشر المؤمنين له علامات، ومن هذه العلامات أن يكون قلبا مترحلا عن الدنيا، متجافيا عنها، غير مغتر بها، عالم بحقيقة حالها، وأنها دار الفناء والزوال، وأنها مرتحلة وليست باقية،